السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم طالب قلمي فيديو جديد بالنسبة للطلبة ديال سيمستر 1 اوبسيون ايكونومي. من بعد ما درنا واحد الفيديو على لانتروداكسيون على كونطابيليتي جينيرال وهضرنا فيه على لا ديفينيسيون ديال لا كونطابيليتي جينيرال، هضرنا على لي برينسيپ ديال لا كونطابيليتي جينيرال وعرفنا لا نورماليزاسيون ديال لا كونطابيليتي جينيرال بعضها اللي هما الاساسي، وقلنا بانه ان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو جداد اللي غادي نهضروا على البراتيك ديال الكونطابيلتي، يعني غادي نوليو نخدموا بالسبوره اي ماركور مزيان او نيفو دو طابلو. يعني في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على موديل اخر اللي هو ستاتيستيك، ومن بعد ان شاء الله عاوتاني في الفيديو القادم ديالو غادي نبداو ندخلوا البراتيك ديالو مباشره. قبل خاصنا نعرفوا اشنو هي يعني ستاتيستيك اللي بغينا نهضروا عليها، وشنو الهدف ديالها لوبجيكتيف ديالها، وبعض المصطلحات اللي غادي نوليو نستخدموهم ان شاء الله غتوليو تعرفوهم في لو موديل. دونك اول حاجه غادي نقولوا شنو هي ستاتيستيك، علاش كنديروا ستاتيستيك، بوركوا. ستاتيستيك هي واحد ديسيبلين ولا واحد سي ديسيبلين سيانتيفيك بطبيعه الحال qui se base sur la collection des informations ou des données et des chiffres pour traiter, analyser, interpréter envie de donner ou l'envie de prendre des décisions. Voilà. يعني لا كونطابيليتي عفوا يعني لا ستاتيستيك او يعني الاحصائيات هي واحد ديسيبلين سيانتيفيك اللي كيبازي على اننا كنديروا الجمع والجرد ديال مجموعه من المعلومات بهدف انني باغي ناخذ واحد القرار، ولا انني باغي بور دوني بلوس بروش دو لا رياليتي. يعني مزيان، بمعنى انا واحد لونتربريز باغي نحط واحد لو برودوي ديالي، درت الفابريكاسيون درت كلشي او بيان مازال ما بديت الفابريكاسيون، كنوجد باغي ندير واحد البرودوي. قبل ما ندير البرودوي كنوصي واحد تكنيسيان ستاتيستيان عفوا ديالي انه غادي يدير ليا واحد الاحصائيات سولون دي كونديسيون، غادي يدير لي واحد ستاتيستيك سولون دي كونديسيون على هذاك البرودوي اللي باغي ندير انايا. يعني بحال هكا، يعني غادي مثلا نمشي نشوف هذاك البرودوي واش كيلائم مثلا الكولتور ديال هذيك لونفيرونمون ولا هذاك المحيط اللي انا باغي نفرق فيه البرودوي، الاعمار والفئات السنيه لاج ديالهم واش ملائم لهذاك البرودوي، واش قادر انه هذاك البرودوي ساتيسفي لي بوزوان ديالهم، واش هذاك البرودوي غيكون عنده كاليتي اللي غترضي هذوك لي كليون ديالي ولو فيدل. يعني هكا علاش كدير ستاتيستيك بور ان اوبجيكتيف مثلا، يعني داخل اتاشي في الخدمه ديال اي انتربريز ولا اي انا باغي نشوف واحد المشروع باغي ينجح، خاصني ندير دراسه ليتيد دو مارشي. باش كتجي هاد ليتيد دو مارشي بطبيعه الحال هاد ليتيد دو مارشي كتكون عباره عن احصائيات دي شيفر سولون اش مثلا واش غادي ينجح ليا المشروع، واش كذا واش كذا وكذا. دونك statistique c'est une discipline scientifique qui se base sur la collection des informations et pour analyser et traiter toutes les informations pour envie de prendre des décisions et donner une plus proche de la réalité. هذه statistique. Bien. انا باغي ندير statistique، دونك كاين مجموعه من الكلمات او المصطلحات اللي غادي تولي تسمعهم، واول مصطلح هو population. يعني اول مصطلح تولي تسمعوه في ستاتيستيك يقول لك كاين البوبولاسيون ديال هذيك في الاكزرسيس مثلا شنو هي البوبولاسيون اللي كيدرسوا شكون هما البوبولاسيون. يعني ما نمشوش الترجمه الحرفيه، وانما نقدروا نقولوا بان البوبولاسيون هي لو شون ديتود ستاتيستيك، يعني هو لونسومبل ديال هذوك لي زانديفيدي اللي هما كونسيرنون بهذاك ستاتيستيك. بحالاش كنديروا ستاتيستيك في واحد القسم شفنا شحال من واحد جاب 14، شحال من واحد جاب 15، شحال من واحد جاب 16، شحال من واحد جاب 20، شحال من واحد جاب 3، شحال من واحد جاب 4. شكون القسم شكون اللي فيه لي زيتيديون. دونك شكون هو لا بوبولاسيون هنايا؟ لي زيتيديون. دونك لي زيتيديون هما لونسومبل ديال لي زانديفيدي كونسيرنون هذاك ستاتيستيك اللي كندير انايا، باغي نعرف كل واحد شحال جاب في النقاط. بون هذه هي البوبولاسيون. دوزيام شوز l'individu statistique. فاش كنهضروا على l'individu statistique قلنا البوبولاسيون هما لونسومبل دي زيليمون اللي انا كندرسهم، اما الانديفيديو ستاتيستيك هو شاك اليمون دو بوبولاسيون. يعني ملي يقول لي ودي شكون هو انديفيديو في هذاك القسم، يعني ان سول ولا ان سول اتيديون، واحد تلميذ، هذاك هو الانديفيديو ستاتيستيك.
انا كندير الاحصائيات على لونسومبل دي زيتيديون اللي هو البوبولاسيون، ولكن شكون هو الانديفيدي ستاتيستيك؟ يعني كل تلميذ شاك ايتيديون. بون ايشونتيون، المصطلح الثالث اللي غادي تسمعوا ليشونتيون. فاش كنقول لك ليشونتيون يعني واحد العينه، يعني راه ماشي كلشي. ليشونتيون راه سيت اون بارتي دو لا بوبولاسيون، راه ما داخلاش في البوبولاسيون كامله، هي غير سيت اون بارتي دو بوبولاسيون. واخا انا نعطيك مثال باش نفهموا ليشونتيون. انا كنت كندير ستاتيستيك في القسم ياك، ولكن قلت لك اودي راه هما كاملين لي زيتيديون كاملهم تلاميذ، ولكن كندير احصائيات غير على الدراري مثلا، غير على الاولاد. ياك حتى البنات التلميذات حتى هما يعني داخلين في لي زيتيديون، داخلين مع البوبولاسيون، ولكن لا دابا قلنا ودي جينا للقسم راه نشوفوا غير البنات شحال جابوا. دونك البنات سي ان ايشونتيون من لي زيتيديون ديال القسم كامل. الا كان عندي القسم كامل فيه 30 واحد وهما 15، اذا 15 ايشونتيون عندي هما سي اون بارتي دو لا بوبولاسيون. بون من بعد ليشونتيون غادي تسمعوا واحد مصطلح اخر كيتسمى كاركتير. يعني شنو هو الكاركتير؟ كلشي حنا كنعرفوا الكاركتير، يعني كنقولوا انه الكاركتير هو واحد لونسومبل ديال لي زاسبي اللي كيكونوا اسوسيي اونتر هادوك اللي انا، يعني اونتر هادوك لي زانديفيدو اللي انايا غندير عليهم ستاتيستيك. دونك شنو هي الكاركتير؟ هو واحد لونسومبل ديال لي زاسبي اللي لونسومبل دي زاسبي اسوسيي اونتر لي زانديفيدو ستاتيستيك. بحال هادوك اللي دابا التلاميذ اللي انا كندير عليهم الدراسه، شنو هو الكاركتير فاش كيتشاركوا كاملين؟ هما لي نوت مثلا. شنو هو الكاركتير الا بغيت شي كاركتير اخر مثلا باغي نشوف الطول ديالهم ولا لا طاي، باغي نشوف لو بوا، باغي نشوف مثلا سيكسويل، باغي نشوف مثلا لا ناسيوناليتي، باغي نشوف مثلا يعني هكا دايره. يعني هادو هما الكاركتير. ولكن ان فوا كيولي داكشي احصائيات ما كيبقاش غير كاركتير. يعني ملي كندخل عليهم ستاتيستيك كيولي سيت اون كاركتير ستاتيستيك. وهاد الكاركتير ستاتيستيك اون ديفيزي سير دو. كاين كاركتير ستاتيستيك كونتيتاتيف وكاين كاركتير ستاتيستيك كاليتاتيف. كاركتير كونتيتاتيف شنو هو؟ ستاتيستيك كونتيتاتيف فاش كنهضر انا يعني كاركتير، يعني شنو هو كاركتير؟ قلنا هما داك لي زاسبي اللي اسوسيي اونتر لي زانديفيدي ستاتيستيك. الكاركتير ستاتيستيك كونتيتاتيف سي ان كاركتير اللي هو mesurable quantitatif يعني peut être présenté ou la représente sous forme d'une valeur numérique. بحالاش يعني الا كنت كنشوف انايا كندير ستاتيستيك سولون لي نوت دو كونترول، كندير ستاتيستيك سولون لاج، سولون شنو ثاني لو بوا. يعني هادو يعني دي شيفر، يعني كنقدر انني يعني ميزورابل، يعني نقدر انني عندهم قيمه اون شيفر اون نيميريك فالور نيميريك. هذه كاركتير ستاتيستيك كونتيتاتيف. كاين النوع الثاني هو الكاركتير ستاتيستيك ولكن ماشي كونتيتاتيف، كيتسمى كاليتاتيف. فاش كنهضروا على كاركتير ستاتيستيك كاليتاتيف هذا c'est un caractère اللي non mesurable يعني impossible d'être une valeur numérique. ولكن بحالاش هادشي فاش كنجي كنقول ودي هاد لي زيتيديون اللي عندي، واحد راه مغربي، واحد فرنسي، واحد انجليزي، واحد صومالي، واحد سعودي. يعني هنا كنشوف لا ناسيوناليتي. واش لا ناسيوناليتي سي اون فالور نيميريك عفوا؟ لا. دونك هذا سي اون كاركتير ستاتيستيك ولكن كاليتاتيف. بيان قلنا شنو هي ستاتيستيك؟ C'est une discipline scientifique qui se base sur la collection des informations ou des données pour en prendre يعني pour prendre les décisions باش يعطينا واحد plus proche la réalité. هضرنا على les termes اللي هما population قلنا راه هي داك لو شون d'étude statistique. هضرنا على population، هضرنا على الكاركتير ستاتيستيك اللي فيه قلنا جوج، وهضرنا على ليشونتيون، وهضرنا على لانديفيدي ستاتيستيك. دابا اجي نرجعوا للكاركتير. قلنا كاركتير فيه كونتيتاتيف كاليتاتيف، غنمشيو دابا غير الكونتيتاتيف، نخليو كاليتاتيف من بعد. كونتيتاتيف فيه جوج حتى هو فيه كونتيتاتيف يعني كاركتير ستاتيستيك كونتيتاتيف ديسكري و كاركتير ستاتيستيك كونتيتاتيف كونتينيو. بون
فاش كنهضروا على كاركتير ستاتيستيك كونتيتاتيف راه بطبيعه الحال قلنا ميزورابل، يعني يقدر انه يكون ريبريزونتي بار اون فالور نيميرال، ولكن كيكون يعني ديتر كلير، يعني بيان بريسيزي. بحالاش يعني فاش كنقول لي نوت، يعني كنقول هذا جاب 8 صافي، هذا جاب 9، هذا جاب 10، يعني محددين الارقام. هذه هي ديسكريت، يعني ما كاينش شي حاجه اللي بين وبين ولا يعني هادشي اللي جاب، ما كاينش ونزيد شويه ولا فاصله ولا هذا، يعني جاب 8.5 جاب 8.5، ماشي راه جاب بين 8 و 10 لا، هذه كنسموها كونتيتاتيف ديسكريت. ولكن ملي كندير مثلا الاحصائيات وكنقول مثلا هذا القسم عندي فيه واحد لونسومبل ديال لي زيتيديون اللي عمرهم من 19 سنه حتى 20 سنه، عندي واحدين عندهم من 20 سنه حتى 23، واحدين عندهم من 25 هكا، يعني هذاك الكاركتر اللي كندرس اللي هو مثلا لاج سي ان كاركتر كونتيتاتيف ولا كونتيتاتيف، ولكن ماشي ديسكري كونتيني. هاد كونتيني كيتبريزونط علينا، يعني كيتقدم لينا ريبريزونت سو فورم ان انترفال، يعني مجال ما كنقدروش نحدوه، ما كيكونش بيان اتر بريسيزي اكلار، كيكون مجال. دونك بقات لينا الموداليتي. شنو هي الموداليتي؟ الموداليتي يعني هو داك يعني هما لي ديفيرونت ايتا اللي كياخذهم هذاك الكاركتر. يعني مثلا شنو هي الموداليتي؟ يعني مثلا فاش كنقول لك لي نوت، شنو هما لي موداليتي اللي كياخذ نوت؟ يقدر يجيب واحد 15، يقدر يجيب واحد 16، واحد 18، 19، هذوك هما لي موداليتي. فاش كنقول لك مثلا لاج ولا نبدلوا لاج، نقول مثلا لو بوا، فاش كنقول لو بوا وزن مثلا واحد عنده 50 كيلو، واحد 40 كيلو، واحد هذا سي اون موداليتي. يعني الموداليتي هما لي ديفيرونت ايتا اللي يقدر يشدهم، اللي يقدر يشدهم تكون واحد الكاركتر ستاتيستيك. مزيان. ليفيكتيف هو اش؟ فاش كنهضر على ليفيكتيف انا نشرحها هي الاولى. كنقول لك مثلا راه 3 جابوا عندي 15، 4 جابوا عندي 20، 3 جابوا 4، 1 جاب 18، يعني هذيك 1 و3 اللي جابوا 20، يعني هذيك 3 و4 فهمتي هكاك، هذاك هو ليفيكتيف. يعني الموداليتي شحال من مره كيتعاود، هذاك هو لو نومبر ولا هو شحال من مره لو موداليتي كيتعاود، هذه هي ليفيكتيف. دونك هادو هما المصطلحات الاولين اللي غنتعرفوا ببساطه. ستاتيستيك عرفنا شنو هي، عرفنا هاد المصطلحات، بقى لينا باش ندخلوا مثلا في واحد الكابراتيك، واحد ليكزيرسيس ساهل اون سول فاريابل اللي كنهضروا عليه، يعني ما عندناش دو فاريابل غادي نهضروا عليه ان شاء الله مازال في ستاتيستيك. كنتمنى انه الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا وخدتوا معايا نقاط. الا خصكم شي حاجه خلوها لي في كومونتير، ما تنساوش ابوني لاشين طالب قول ميمين، بارطاجيو مع اصحابكم باش يستافدوا حتى هما. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نبداو ندخلوا في الكا براتيك.